وانت تقيس وزنك ابد، لان راح تشوف كافة التفاصيل المهمة والدقيقة من داخل التليفون مالتك. ميزان الكتروني ذكي جدا، راح تقدر تربطه بالموبايل من خلال التطبيق، وراح يقدر يقيس لك الوزن وتفاصيل جسمك كلها راح تظهر بهالشكل هذا مثل ما تشوفون بالموبايل. طبعا تفاصيل دقيقة جدا. اتحداك تفر السوق كله اذا لقيت هيش ميزان يعطيك كافة التفاصيل الخاصة بجسمك والتفاصيل الدقيقة كلش، الوزن مالتك بالضبط، والدهون مالتك ايش قد، ووزن الدهون ونسبه العضلات، وحتى وزن العضلات، وحتى السوائل اللي بجسمك. يعني هذا الميزان راح تفر السوق كله وما راح تلاقي هيش ميزان دقيق 100%. كل هاي التفاصيل اللي شفتوها بهذا الميزان بسعر ما تتخيلوا ابد. طبعا السعر مناسب جدا. تعال شوف اياه. تقدر تحمل تطبيق ايضا من خلال هذا الباركود. بعد ما تفتح الكاميرا تسوي الباركود راح يطلع لك البرنامج، تثبت الموبايل وراح تربطه بشكل مباشر، وراح تشوف جسمك وتراقب وزنك من هنا ورايح.